غضبت قبل ما يغضب الرئيس تبون، لأن الرئيس غاضب، الرئيس تبون زعفان. واش زعفوا سي تبون؟ هاو زعف هاو تنوى. جيبوا لنا تبون، عطوا له عود وعطوا له برنوس وكذا، وشربوه القهوة وديروا فيها الشيح وديروا زوج حبات تاع سكر وخلطوا له وعطوها لتشربها. مازلنا في العقلية تاع اللي الشعب انتفض وكفر بها، تاعكم هذا تاع صوره الرئيس وحمار الرئيس وعود الرئيس وكاد الرئيس. حبسونا الكرنفال. واش دخلني فيه انا ياكل في دار ولا طيب له مرته ولا طيب له بنته؟ واش دخلني؟ قال سي محمد واش قدمت برنامج؟ عطيت لنا وعود سي تبون، وراهي الوعود واش نفذ؟ الوعود تاعك سي تبون 54 وراهي واش حققت؟ اعطينا نسبه، حققت 20 30 وما هي؟ ندخلوا في اللعبة تاع الذر، طايطه والبندير والصفاقني نشطح لك وكذا كذا، ما كيجي يقول لهم ما لازمش. يعني مازال ما خرجناش من قسم الجزائر القديمة، لانه خروج الشعب وخروجه عن عقله هبل نتيجة هذه الممارسات الحقيرة التافهة. يا ناس عيب عليكم، شنو هذه الممارسات الحقيرة هذه تاعكم؟ رفعوا المستوى. الشعب راهو فايق بكم بلي راكم تبلعطوا فيه، على الاقل بلعطوه تبلعيط مليح، كذبوا عليه كذبه اللي ممكن يعني يضحك، ماشي تضربه بكف وتقول له اضحك. على الاقل سيدي مسد له هكذا واعطي له نكتة يضحك. ها انت تجي تقول له راح نحكي لك نكتة وشني وتعطيه بكف تقول له اضحك، ما تركبش. نفس الممارسات الغبية، نفس الممارسات التافهة، نفس الممارسات الحقيرة التي تسيء الشعب الجزائري. فخامة الرئيس والزعيم وكذا وكذا وكذا، اهانه. يعني اللي راه يسمع فيا نقول راك ذبحت لها راسها تاع دين والدي الحلوف الحلوف، تضحيات نتاع رجال دولة يا دين السماء جيت تلعب بها انت. تبون راهو شاد الكرافاج بولحيه هذاك تاع الكرافاج بولحيه، راهي سلسلة بس داير يبدا غير يخلط، شاد هذاك الصوت هذاك تاع الاخر، راهو قاعد هاك اشتراك اشتراك اشتراك، راهو قاعد يكسل فيه جلد جلد لشعب، اشتراك اشتراك اشتراك، راهو جلدو فسخوا فسخوا باسم رئيس الجمهورية. راكم خريتوا فيها، راكم رونتوا جد الحلوف. إهانة بالغة. أنا نتكلم غيرة وحرقة رئيس تبون شخصيا مع فتح الحانات البار، فحشوش زهواني تاع فراشات تاع قال هنا وروح لهيه وتاع. هذا تبون إنسان خاسر، كارثة كارثة، انسان عروبي، انسان كذا، انسان كذا، زهواني كذا كذا، سبربوحي، الدنيا لاباس. حاجة بين الزوج، يا انتم تذوبوا في تبون يا تبون يذوب فيكم. نعطاكم بكف ورجعكم لحجمكم الصغير. انت راك تبان هاك داير هيك صغيور، داير هاك صغيور، قزمكم رجعكم يعني هاك وليتوا اقزام. عيب وراهي يعني القيادات السياسية. راكم مش فاهمين هذه الرسالة، نقول لكم روحوا عاودوا اقراوا في روضة الاطفال ال politique تاع السياسة.